تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة، مع الدليل 18 على ربوبية جبرائيل الكريم. الرب هو من التربية في مصطلحات المصحف الشريف، فعندما نقول الله رب العالمين كلهم، بينما جبرائيل فربنا نحن، ومحمد ربنا، وهكذا، وأن فلانا هو رب، من مثل تسمية الملك في سورة يوسف برب يوسف، لأنه هو الحاكم وبالتالي هو المشرع في ذلك الوقت، بما أن قوانينه تسري على الناس، فهو ربهم عمليا، بغض النظر إن كان تشريعه فاسدا أم سليما، وسواء رضوا بربوبيته أم لا، فهو ربهم في النهاية، أي من الناحية العملية الواقعية. فأوحى إلى عبده ما أوحى. هنا تم الوحي من جبرائيل إلى عبده النبي، حيث أن العبودية ليست محصورة بين الله وعباده، بل لها مستويات متعددة ومعان مختلفة. فمنها على سبيل المثال: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. فإن كانت هاتان الآيتان تتكلم عن عبودية بين البشر أنفسهم، فما بالك بعبودية النبي لجبرائيل؟ وما بالك بعبوديتنا لجبرائيل؟ فشتان بين قدراتنا وقدرات جبرائيل الهائلة، وهيهات أن نتجاهل نعمته علينا. قل لعبادي الذين آمنوا. هنا يقول جبرائيل لمحمد: قل لعبادي، أي عباد جبرائيل، والذين يتميزون عن غيرهم بأنهم آمنوا، لأنه لم ترد آية واحدة في المصحف تخاطب محمدا بقل وتحمل في الوقت ذاته أي إشارة إلى أن من يخاطب محمدا هو الله، بل على العكس تماما، فالإشارات دائما إلى أن المتحدث ليس هو الله. والربوبية هي صفة اتصف بها الله في المصحف كما اتصف بها البشر، لأن فيها معنى الرعاية والتربية، كما أثبتنا ذلك في حلقة لماذا كل نسخ المصحف المترجمة إلى اللغات خاطئة. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته: أكرمي مثواه، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. إذن اتخاذه ولدا هو نوع من التربية، فكان بعد ذلك أن قال عنه بعدما رباه واتخذه ولدا: إنه ربي. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت: هيت لك. قال: معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي. إذن يقول لها: إنه ربي، أي هذا الذي رباه. فبعدما أحسن مثواه وأكرمه، هل يعقل أن يخونه مع زوجته؟ فقال لها: معاذ الله، إنه ربي. وقال للذي ظن أنه ناج منهما: اذكرني عند ربك. إذن كان معه سجينان في السجن ذاته، وأوصى أحدهما بأن يذكره، أي يذكر يوسف عند ربه، أي عند الملك: اذكرني عند ربك، فأنساه الشيطان ذكر ربه. وقال الملك: ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال: ارجع إلى ربك فاسأله. إذن عندما جاء رسول الملك إلى يوسف في السجن، قال له يوسف: ارجع إلى ربك فاسأله. ما بال النسوة إلى آخر الآيات. إذن كلها ربوبية، وكلها ربوبية للبشر. ثم يفترون على المصحف بأن الرب فيه لا يشير إلا إلى الله. ومن أوضح الآيات أيضا على ذلك ومن زاوية مختلفة: وربائبكم اللاتي في حجوركم. فهنا خاطب المصحف الرجل وأخبره بأن البنت التي يربيها، مع أنه ليس والدها، إنما تعتبر ربيبته، أي اشتق لها وصفا يشترك مع كلمة الرب بالجذر اللغوي نفسه. ومعروف في اللغة أيضا أن الرجل في بيته يسمى رب البيت، وهذا هو السبب ذاته من وراء وصف أبي إبراهيم بأنه ربه، مع أنه ليس والده، ولكنه رباه فأصبح ربه. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه. إذن هو جاء ربه في الحادثة ذاتها، قال لأبيه، إذن هو كان قادم على ربه، على بشر. الحادثة ذاتها الآية التي تليها فورا شرحتها فصلتها: إذ قال لأبيه. إذن إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه: ماذا تعبدون؟
ثم لاحظ أن جريمة فرعون لم تكن أنه قال أنا ربكم فيوسف وصف ملك مصر بأنه رب، وإنما جريمة فرعون أنه نادى فقال أنا ربكم الأعلى. ولو كان اتصاف بعض البشر بصفة الربوبية في حد ذاته جريمة، لم يكن من داع عندئذ لأن يؤكد المصحف على أن جريمة فرعون هي وصف نفسه بأنه الأعلى، ولكان كافيا ليكون فرعون مجرما أن يقول عن نفسه أنا ربكم. فهل هناك أوضح من هذه الأدلة المترابطة؟ والحمد لله رب العالمين.